سعادة النائب الدكتور خميس عطية. شكرا معالي الرئيس. الزميلات والزملاء النواب الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نقف اليوم في ظرف إقليمي بالغ الدقة، حيث تشهد منطقتنا تصاعدا في الصراعات والحروب ومحاولات لإعادة رسم خرائط النفوذ على حساب أمن الدول واستقرار الشعوب. وفي خضم هذه العواصف يبقى الأردن بقيادة جلالة الملك عبد الله الثاني نموذجاً للدولة التي تحمي مصالحها الوطنية وتتمسك بثوابتها القومية. لقد أثبت الأردن عبر تاريخه إنه قوي بمؤسساته وبوحدة شعبه وبجيشه العربي المصطفوي الذي يقف سداً منيعاً في وجه كل التحديات. معالي الرئيس، إن ما يتعرض له المسجد الأقصى المبارك من اقتحامات ومنع للمصلين من أداء عباداتهم يمثل انتهاكاً صارخاً للوضع التاريخي والقانوني القائم في القدس، واعتداء مباشر على المقدسات الإسلامية وعلى الوصايا الهاشمية التي حملها الهاشميون أمانة تاريخية في حماية القدس ومقدساتها. ومن هذا المنبر نؤكد أن الأردن لا يقبل بأي محاولة لتغيير هوية القدس أو المساس بمقدساتها، كما إن ما يقوم به رئيس كيان الاحتلال من تصعيد وعدوان في الضفة الغربية وقطاع غزة ومحاولات فرض سياسة الأمر الواقع على الأرض الفلسطينية لن يجلب الأمن ولا الاستقرار للمنطقة، بل سيقود إلى مزيد من التوتر والعنف. ومن هنا من تحت هذا القبة نقول بوضوح: القدس ليس قضية سياسية عابرة بالنسبة للأردن، بل هي عقيدة وكرامة ومسؤولية تاريخية. والأردن لن يساوم على سيادته ولا على ثوابته الوطنية مهما كانت الضغوط، فقد تحمل الأردن الكثير دفاعاً عن مواقفه القومية، لكنه بقي ثابتاً في خندق الدفاع عن حقوق الشعب الفلسطيني وعن حقه في إقامة دولته المستقلة على ترابه الوطني. معالي الرئيس، إن قوة الأردن تبدأ من وحدتنا الداخلية ومن التفافنا حول قيادتنا الهاشمية الحكيمة بقيادة جلالة الملك عبد الله الثاني ابن الحسين وسمو ولي عهده الأمين الأمير الحسين بن عبد الله الثاني. ختاماً، أتقدم بخالص الشكر والتقدير للجنة المالية رئيساً وأعضاءً على الجهد الكبير الذي بذلوه في إعداد هذا التقرير المهم، والذي يؤكد الدور المحوري لمجلس النواب في متابعة المال العام وتعزيز مبدأ الشفافية والمساءلة. وأود أيضاً الإشادة بالدور الوطني الكبير الذي يقوم به ديوان المحاسبة، هذا الجهاز الرقابي العريق الذي يشكل الذراع الرقابي لمجلس النواب في حماية المال العام. ونقول لإدارة الديوان وكوادره: سيروا في عملكم بكل مهنية واستقلالية، فنحن نشد على أيديكم ونقف إلى جانبكم في رداء رسالتكم الوطنية، ولا حصانة لفاسد. حفظ الله الأردن وحفظ جلالة الملك وسمو ولي عهده الأمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.